اوكي، يعطيكم العافية. الله يعافيك دكتور. دكتور الله يعافيك، أهلا، صباح الخير. أسأل شيء قبل ما نبلش. ملاك يس. الكويز يوم الاثنين يعني لليوم لمحاضرة اليوم ولا لمحاضرة يوم الاثنين الماضي؟ الكويز راح يكون بشابتر 1. اوكي سو يعني يوم الاثنين راح يكون عندنا كويز بشابتر 1. اليوم راح نكمل، يعني احنا المحاضرة الماضية بدينا مراجعة بشابتر 2 بالنبس. اليوم we will go through a few things من chapter 3 and 4. طبعا يعني the only reason we are doing هيك المراجعة لأنه يعني we will go into lots of details. هلا المادة هاي تكملة ل الاركتكتشر 1 وراح نضطر ندخل بديتيلز كثير بشابتر 1، فمشان هيك ضروري انه everybody يكون refreshed and up to date باللي اخذناه باركتكتشر 1. تمام، شكرا دكتور. اوكي، حدا عنده سؤال قبل ما نبدا؟ طيب هلا for chapter 3 I think يعني it talks a lot about things that maybe about multipliers والadders، بس that's not really important كثير لأنه باركتكتشر 2. اللي بيهمني من هون I just want to review a few things mainly about the floating point. وشوي عن الارithmetic instructions لأنه you actually guys you need to implement high instructions بالproject. For example, one thing we need to remember إنه كان في two hidden registers that you guys need to do بالproject اللي هم شيء اسمه high والlow register. And لما كنا نعمل multiplication, if we multiply two registers مع بعض whether high multiplication كانت signed or unsigned, الريزلت بتتخزن بالهاي واللو ريجستر. So multiplying 32 bit مع 32 bit it needs 64 bits. هدول ال 64 bits بتوزعوا على two registers الهاي واللو register. And we had two instructions اللي هم move from high و move from low where you can actually move values يا اما من الهاي register او من اللو register وتشيلهم وتجيبهم تحطهم باي ريجستر بدك اياه S1 T1 T0 R1 whatever it is. We had another instruction هاي كنا بنستخدمها عادة إذا كان في عندي أنا أرقام صغيرة اللي كانت بتسوي تعمل multiplication and تعمل in addition للmultiplication تعمل كأنها move from low للdestination register. فبتضرب الرقمين مع بعض وassuming إنه أنا الأرقام اللي بضربها صغيرة فأنا ما في عندي إشي بالهاي ريجستر، فبتضرب الرقمين مع بعض وبتاخذ الفاليو اللي موجودة باللو وبتحطها بالdestination register. So this is المul غير multiply. Again, we are not going to go through details. Division, we were يعني similar to the multiplication. في عندك ال RS اللي هو الرقم اللي بدك تقسمه and ال RT I think الرقم اللي بدك تقسم عليه. You actually need to do division. هلا بالقسمة بيطلع عندي جوابين اللي هو باقي القسمة بضل بالهاي وناتج القسمة بيكون موجود باللو. So after I do division I expect إنه هدول الفاليوز يكونوا بالهاي واللو registers. Then I use the move from high move from low مشان أجيبهم وأقراهم. Okay. دكتور Yes. هلا بس بالمل ما بيعمل دو اوبريشن صح؟ بيعملها بحذف انها 1 ولا بيعمل ملت بعدين موف فروم لو؟ يعني جوا المل بيعمل تو اوبريشنز اللي هم ملتبلاي بعدين موف فروم لو ولا يعني أنت هو معمول يعني أنت هلا when you are designing البروسيسور بدك تعمل هدول الشغلتين مع بعض. اوكي هلا يعني مش انه بخليها تنادي تنتين. هلا المل هاي it's not a pseudo instruction صح؟ مش كنا نحكي احنا في شيء اسمهم pseudo instructions اللي هو الكومبايلر بشيلهم وبحط محلهم الاكتشوال instructions زي الموف. اوكي بالضبط.
Well, it's not a pseudo instruction. Okay? خلاص 100%. It is an actual instruction that needs to be implemented. هلا بما انها actual instruction فمعناته ما راح تنادي two instructions بس راح تسوي شغل that two instruction does. Okay? يعني يا سلام. okay. Okay. Next thing هلا برضه you are expected انه you're not doing the project to handle the integers, you need to also handle the floating point arithmetic. And if you recall the floating point كان في عندنا two types of representations اللي هم single precision والdouble precision. Single precision فالرقم كان باخذ 32 بت والدبل 64 bits. And أي رقم كان بتكون عندي كفلوتينج بوينت كانت أول بت تروح للساين بعدين بيجي عندي الإكسبوننت وبعدين في الفراكشن. And if we remember الإكسبوننت ما كنت يعني أنا أي رقم بكتبه هو عبارة عن -1 to the power الساين. إذا الساين صفر فمعناته الرقم بيطلع موجب، إذا الساين واحد بيكون عندي كأنه -1. and حكينا انه الفراكشنز هم 1s و 0s بس بيكون معمول لهم normalization قبل ما انا اعبيهم typically and بيكون 1 point something. الواحد هذا مخفي دائما وانا بضل عندي هون الارقام اللي بعد الفاصله and 2 to the power الاكسبوننت. هلا الاكسبوننت هو مش بيكون الاس مباشره، هو بيكون الاس بعد ما انا اطرح منه البايس. البايس هذا هو عباره عن 127 للسنجل و1023 للدبل. فانت لو كان عندك اثنين اس مثلا 128 اوكي and ف 128 minus البايس يعني لو كانت الفاليو اللي موجوده هون 128 فور اكزامبل ف 128 بجيبها بطرح منها البايس 127 فهي فعليا 2 اس 1 الرقم بيكون. فانت وات ايفر فاليو موجوده هون يو هاف مشان تحولها لاكتشوال نمبر لازم تطرح منها البايس then بتحطها 2 اس وات ايفر الريزلت. السايز طبعا بيختلف لانه بالتوتال اي ونت هون 1 مع 8 مع 23 بعطوني 32 بت، 1 مع 11 مع 52 بالدبل بعطوني ال 64 بت اللي بالدبل. So you need to be able to handle both single and double floating point numbers. I'm not gonna go through the specifics of these or the special cases or التحويل. هاي شغلات I think تقدروا تراجعوها لحالكم. So we have some special values بالfloating point إذا متذكرين هم plus infinity و minus infinity not a number. So هاي كله موجود هون. And this is actually هون بعديها أخذنا كيف تقدر أنت فعليا تعمل addition أو تعمل multiplication ل floating point numbers من خلال هذا الهاردوير. Now to handle the floating point numbers كان في عندنا 32 register اللي هم ال F0 ل F31. If you are doing single precision تقدر تستخدم ال 32 register والسايز تاع كل واحد فيهم 32. بس اذا انت بلشت تستخدم دبل بريسيجن فمعناته لكل رقم دبل بدك 2 ريجسترز مشان تقدر تستخدمه. وبيسكلي كنا بنستخدمهم هذول كبيرز. انا اذا عندي رقم دبل فبحطه ب F0 مع F1 او F2 مع F3 فدائما ببلش بالزوجي مع الفردي اللي بعديه. I can't use F1 مع F2 F0 مع F1 او F2 مع F3 and so on. فدائما الريجستر بيكون even مع الريجستر الاود اللي بعديه اذا بدي استخدمهم لدبل. الانستركشنز that we used to load into هذول الفلوتينج بوينت ريجسترز هم load word C1 اوكي اللي هي coprocessor 1 load double C1. ال LWC1 هاي تعمل لي load لسنجل floating point. LDC1 تعمل لي load للدبل floating point number. store word C1 store double C1 بيعملوا store لسنجل ولا double numbers. السنتكس نفس السنتكس تاعت اللود العاديه انه انت عندك الديستنيشن ريجستر عندك البيس ريجستر اللي بدك تجيب منه الادرس وعندك الاوفست.
حدا عنده سؤال؟ So basically, when you implement this في البروجكت, you need to have كل الريجسترز هاي اللي هم ال F وال S وال T. You need to have the full registers implemented. دكتور لما تحكي LDC1 F8 يعني بياخذ F8 و F9 صح؟ لود دبل C1 يس، لانه هون انت بدك تلود رقم دبل فراح يكون 64 بت. ال 32 بيروحوا على F8 و 32 بيروحوا على F9 يس. اوكي شكرا. Thank you. هلا we have arithmetic operations للسنجل والدبل precision. So we have add, subtract, multiply, divide. بنحط عليهم .s. This is actually to denote احنا we are working with single precision, فهو بيستخدم بس ال F1 مع ال F6 مع ال F0. أو إنه we can have ال double arithmetics and وقتها هلا basically أنا عمالي بضرب F5 و F4 و F5 مضروبين مع F6 و F7 والنتيجة بدي أخزنها ب F4 and F5. This is basically when I'm doing double precision arithmetic. للcomparison بالfloating point things were a little bit different. ما كنا نستخدم set less than ولا branch equal. We had a little bit of different implementation اللي هو C اللي هي اختصار ل I think this is comparison. اختصار انه تعمل comparison. بعدين dot and then you can have either equal, less than or less than or equal. Okay, يعني هاي يساوي، هاي أقل، هاي أقل أو يساوي. So compare, you can choose إنه بدك يساوي أقل أو أقل أو يساوي, and then you specify whether you are doing this comparison at the for single registers ولا for double registers. فلا for this example أنا عمالي بعمل compare less than dot single، فأنا بقارن هل F3 أقل من F4. okay. لو غيرت هاي لدبل طبعا هون مش راح ينفع احط F3، ممكن احط انا F2، فوقتها بكون عمالي اقارن الدبل فاليو اللي مخزنه ب F2 و F3 هل هي اقل من الدبل فاليو اللي مخزنه ب F4 and F5. هلا اذا الكونديشن هذا تحقق في عندنا hidden bit اذا متذكرين في that we don't see هون. هاي الهيدن بت اللي هي الكونديشن كود بت، اذا الكونديشن اللي انت عمالك تعمل كومباريزن عليه تحقق هاي البت الهيدن بت راح تكون 1. اذا ما تحقق البت هاي راح تكون 0. وانا هلا كيف بستفيد منها؟ I use branch C1 true branch C1 false. يعني بقدر احكي له انه branch اذا كانت هاي الهيدن بت true 1 او branch اذا الهيدن بت false. So انت you can do whatever comparison and then you can decide to branch or not to branch based على ال hidden bit. So هدول they only take the branch هون takes only الليبل اللي بدك تروح عليها أو ما تروح عليها, and the comparison is completely decided upon the hidden bit اللي هي was set or reset based على comparison اللي سويتها بالinstruction اللي قبليها. Are we good? تمام؟ Yes. Okay. يس تمام. So there are more examples and details in floating point that probably I think we don't need to. I think that's it from chapter 3. Any question about the floating point revision? دكتور Yes, تفضل. بس معلش ذكرنا بموضوع Little Indian when we were talking about two registers لأنه I forgot that how that works exactly. يعني إيش اللي بيجي على اليسار واللي بيجي على اليمين بالregisters when we're dealing with two registers. هلا لما انت في عندك value تاخذها وتخزنها بالميموري. اوكي. الهاير الموست significant byte اللي موجود عندك راح يروح على least significant address. انا لما اجي give me a second.
1 second, let me connect that. Yeah, sure, دكتور. Okay, so let's say I have an instruction. I want to write, okay, so store register S1, the address 4 and $sign S0. And let's assume أنا S0 كانت الفاليو اللي فيه كانت 96. okay. فأنا هلا 96 مع 4 فأم trying to store الفاليو اللي موجودة ب $sign S1 بأدرس كم؟ كم الأدرس اللي بدي أنا؟ 100. 100. okay. طيب هلا let's say إنه this is my S1 register and S1 هو عبارة عن 32 bit. So I have 4 بايتس موجودين مظبوط. So this is register S1 في 4 بايتس byte A, byte B, byte C and byte D. So هلا لما أروح أنا أخزن الداتا I'm trying to store basically high value بأدرس 100. okay. هذه تروح تعطيني 100. So this is 100. لا لما بدي اخزن انا ب 100 I'm actually going to go 100 101 102 103 اوكي هدول الاربع بايتس اللي راح استخدمهم بس which one will go عندي 100 101 102 103 هلا which byte would go to which address مين بيعرف؟ A بالمية والدي لل103. Yes, so بالmaps the most significant byte بيجي بال least significant address. So ال A راح يجي بال100, ال B راح يجي بال101, C and then D. Okay. So this is how things are implemented in maps. The most significant byte, okay, the least significant address. Okay. البايت اللي له أعلى وزن بأقل memory address. And this is what we call little or big endian. تمام. إذا عمالك بتقرأ والله البايتس غلط, so nothing will actually work. So this is very good and important aspect of the project. And we have seen problems, by the way, في الماضي إنه طلاب إنه يكونوا والله مخبصين الدنيا where they بيعملوا implementation بالعكس and then you cannot really test أي شيء من الشغل اللي سووه. So thank you for raising this. Okay. So now we will go to chapter 4 and let me share again. chapter 4 maybe التفاصيل راح تبلش تصير أهم شوي لأنه this is where we كل the details تحت pipeline we will need to look at carefully. So if you recall إنه إحنا basically we were focused the chapter 4 على certain set of instructions مش على كل instructions مشان نفهم implementation تاع pipeline. And هذول instructions we looked at in okay how do we implement add arithmetic instructions, add, subtract and or R-type instructions, load will store, will branch equal, will jump. This was the focus but this did not mean we cannot expand. اللهم انه كان implementation بيصير details تصير اصعب شوي. So what we had احنا where do we figure out the instruction اللي عمالنا بننفذها وين موجوده من خلال البروجرام كاونتر. اوكي احنا دائما كان يكون عندنا البروجرام كاونتر بيأشر على الانستركشن that will actually start مع next positive edge للكلوك. اوكي and once انها هاي الانستركشن صارت هي الكرنت انستركشن انه انا لما اجتني البوزيتيف ايدج وانا بلشت بالانستركشن انا ببلش عمالي اجهز بالادرس
الانستركشن اللي بعديها. So your program counter خلال السايكل يعني بعد ما تبدا السايكل بشوي راح يصير في الفاليو تاعت الادرس اوف النكست انستركشن. تمام. بس على البوزيتيف ايدج نفسها you can call this انه okay this is the address of the next instruction. بس once انها بدت الكلوك cycle then it becomes your next cycle. يعني just show. Okay. So let's say أنا كنت في I am in instruction B. فبهاي و B sorry instruction A و A هاي instruction هنا let's say في عندي address 100 okay. في عندي add okay. and ب 104 عندي subtract okay. and 108 عندي 4 okay. So أنا هنا بهاي السايكل let's say إن أنا I'm actually executing the add okay. هلا بهاي اللحظة at this stage okay at this moment okay أكمل البروجرام كاونتر راح يكون يساوي 104. أنا هنا I'm executing الآد فالبروجرام كاونتر مي راح يكون 100 وكم 104. 104. ليش؟ لأنه هو راح يكون في الأدرس تاع النكست instruction. So 104 فthen now I become بالسبتراكت بكون أنا بديت عمالي بنفذ بالسبتراكت instruction. هلا بعد ما تبدا السايكل بشوي لو انا جيت سالتك والله somewhere هنا كم الفاليو راح تصير هنا 108 اوكي and guaranteed انها هنا على النكست بوزيتيف ايدج راح تصير 180 for sure راح تصير هون 180 and ليش؟ لانه now it needs to start pointing للinstruction اللي بعديها اللي هي فعليا الاور. so انت at the positive edge او قبل ما تبدا حتى البوزيتيف edge بتكون اوريدي عمالك صرت مجهزه للادرس تاع الانستركشن اللي بعديها so that when the clock cycle comes in and it will actually start picking up الادرس تاع النيو instruction. By the way يعني I think with the project it doesn't matter whether you choose انه البروسيسور تاعك بيشتغل على البوزيتيف edge او على النيجاتيف edge بس يعني I think just for sake of consistency let's all use the positive edge, okay? And we'll probably add it كنوت بالspecifications of the project and we require you to do the implementation on positive edge, not the negative edge. Good. هذا سؤال عن program counter. Okay, and this is the simple implementation اللي بدينا فيه انه احنا في عندي program counter عمالي انا باخده بعمل له update bc equals bc plus 4 مشان اجهزه للفاليو اللي بعديها and sometimes I would need to take this value واضيف عليها الاوفست اذا كان انا في عندي branch instruction. هلا دائما البروجرام كاونتر بيأشر على اللوكيشن بالميموري على الانستركشن اللي بدي انا انفذها. من الجهه الثانيه من الانستركشن ميموري بتطلع عندي الانستركشن سو انت الميموري بتعطيها ادرس بتعطيك الفاليو اللي موجوده بهذا الادرس. This is instruction memory فالادرسز فيها instructions فانا بعطيه 104 بعطيني هون والله ايش الانستركشن اللي موجوده فيها. من هنا كم بت عماله بيطلع عندي انا من الانستركشن 32. 32 yes thank you. So عماله بيطلع عندي 32 bits ليش؟ لانه this is the width تاع الانستركشنز. الانستركشنز عندي 32 bit. Second thing. Trying to
see if I can take list of names تكون visible هيك على الجنب مشان اللي بيجاوب فيكم أكون عارف مع مين بحكي. دكتور هو اللي عند البارتيسيبنتس على الشمال في هذا الارو اللي تحت. بالبين اللي على اليمين جنب كلمة participants على شمالها في arrow لتحت. سوري سيدة كلمة فوق. كلمة participants فوق okay. في arrow that points down. okay okay thank you. Sure. okay this is good يعني لأن كتير مرات يكون في حدا بيحكي ومش عارف I need to know who's asking أو who's actually participating يعني ما في علامة مشاركة بس at least يعني for me to formulate a good idea I think بعرفكم كلكم بس عشان تكون الحصة a little bit more فيها attention مش هيك والله بحكي مع ناس مجهولين. Okay so we have 32 bits عمالهم بطلع من هون. هلا هدول فيهم معلومات عن الانستركشن فيهم معلومات عن الريجسترز اللي راح نستخدمهم. so يعني as we add more components we will start using these 32 values in details. بس جزء من المعلومات اللي بالinstruction اللي هم which register we are going to use هذول بدخلوا على الريجستر فايل الفاليوز اللي موجوده بهاي الريجسترز بتطلع and then we actually use the ALU to perform whatever operation we want. إذا كان عندنا value that we need to read or write بالmemory we actually access the data memory to do this. This is a little bit trivial لأنه بالأول let me skip a little bit لأنه كمان شوي خلينا نشرح على okay so you recall إنه this part اللي هو الهدف تاعه إنه if I have program counter عمالي بزيده ب4 ليش بزيده ب4 عشان يروح على next instruction على next instruction لأنه كل instruction basically is occupying 4 bytes تمام and this is basically my register file. هلا الانبوتس له اللي هي ارقام الريجسترز اللي بدي استخدمها والاوتبوتس اللي هي الفاليو اللي عمالها بتطلع من هاي الريجسترز. So I have 3 inputs اللي هم RS, RT, RD and I have 1 input to write the data and I have register write signal. وال2 ports اللي بقرأ منهم read data 1 read data 2. write data هاي كم السايز لها؟ How many bits؟ 32. 32 اوكي ليش؟ لأنه أنت if you want to write data للريجستر راح يكون فعليا تكتب عليه بنفس اللينك تبعه. السايز تاع سواء إنه أنت بتقرأ فاليو أو بتكتب فاليو الكونتنت تاع أي ريجستر هو 32 بت. طيب الأرقام اللي هون 5 ليش؟ why size تاع read data read عشان because we have كفيك 32 registers غير ليث عبد القادر يعني عدد الريجسترز اللي عندنا 32 بالضبط انه انا عندي 32 ريجسترز عشان اعرف رقم الريجستر هم 5 بتس 5 بتس كافيين انه يعطوني انه رقم الريجسترز من 0000 ل 1111 من 0 ل 31 هدول ال 32 ريجستر اللي موجودين عندي. So 5 bits are enough to identify أي ريجستر اللي بدي أقرأ منه. And زي ما متذكرين في عندنا الكنترول سيجنال كان الهدف منها إنه اللي هي ريجستر رايت بتكون هاي 1 لما أنا عندي داتا بدي أكتبها. And if I'm only reading ما بدي أكتب أي شيء this has to be 0. Now دكتور تفضل بعد. بس سؤال في الرايت داتا هاي بنستخدمها للarithmetic operations والlogic بس كمان أنا ذاكر كنا نستخدمها either الستور أو اللود مش ذاكر إيش بالضبط كانت واحدة منهم. طيب هلا you're right أنت we use it بالار تايب اللي هم الاريثمتيك لما نعمل add أو subtract لأنه أنا في عندي destination register بدي أكتب فيه. هلا في واحدة منهم الستور أو اللود أنت basically you need to use it. الستور ايش بتسوي؟ الستور you take value موجوده بريجستر تخزنها بالميموري.
So are we writing anything register file؟ لا. اللود راح تجيب value من الميموري وتكتبها بالريجستر فايل، صح؟ صح. So اللود هي اللي راح يكون فيها write data واحد بس. register write 1 وراح يكون في عندي value اللي جبتها من الميموري والديستنيشن ريجستر اللي بدي اكتب فيه. So both بالload وبالr type this actually gets activated هذا البارت تاع write data. Now بحالة الميموري I have two control signals memory read و memory write. هذول بيحددوا انه انا بدي اكتب بالميموري او بدي اقرا منها. هلا اذا بدي اقرا if I'm only reading بعطيها address تعطيني الداتا اللي موجوده بهذا الادرس. بس if I'm trying to write I need to give it address and data as well مشان اكتبها. فبحالة الستور مين اللي راح تكون واحد ومين راح تكون صفر؟ mem write حتكون 1 و mem read 0. Yes. So بحالة الستور you are writing بالميموري فالميموري write راح تكون 1 والميموري read راح تكون 0 and بالستور راح تكون العكس. Now we also explained that we will use actually a sign extension module مشان نحول من 16 bit ل 32 bit. ايش وظيفة او بلاش يعني what does it actually do in sign extension؟ بزيد اصفار على الشمال. بزيد اصفار اذا الرقم موجب صح؟ اذا الرقم سالب ايش؟ صح. بعرفش. Yes once ملاك الجوكي. Yes. Yeah, so إذا الرقم negative it actually adds 1 لأنه يعني أنت آخر شيء عندك اللي هي الساين. Okay, so أنا الرقم let's say كان رقم كون من 16 bits فهلا إذا آخر bit أنا عندي صفر مشان الفاليو ما تتغير I actually add zeros. Okay, فهذا الرقم بضل نفسه in a 32 bit format. بس إذا الرقم كان signed وكانت آخر bit فيه 1 so it's 16 bits واخر digit فيه 1. هلا to do a sign extension مشان الفاليو ما تتغير I have to actually اعبي هدول كلهم once. فالsign extension module هي basically select انت بتسحب من البت اللي هون you actually fill the upper 16 bits بنفس الفاليو تاعت اخره. So you are extending the sign. That's what we call it sign extend. تاخذ الساين تعملها extension. Okay. طيب moving on. طيب now if we are doing a branch instruction هلا انا شو اللي عمالي بسويه بحاله البرانش؟ راح اخذ two values من rs و rt واقارنهم اطرحهم من بعض. راح احكي لل ALU والله perform subtraction operation and then راح تطلع result. هلا هاي result it will set a flag انه الفلاج هل هو zero ولا مش zero. Okay, and this flag will help me decide whether I'm actually going to branch or not to branch. فأنا إذا كانت الانستركشن هي عبارة عن so branch equal S1 $sign S2 ل L2 then I need to subtract S1. راح أروح على S1 وأجيب الكونتنت اللي موجودة ب S1 وراح أروح أجيب الكونتنت اللي موجود بريجستر S2 and راح أطرحهم من بعض and now راح يطلع عندي الفلاج هذا يا اما هو صفر يا اما مش صفر. بس one thing I want انه انا بدي الادرس تاع L2. هلا الادرس اللي بيكون مخزن ب L2 ايش هو؟ حكينا I think حكينا عنه المحاضره الماضيه بالمراجعه بشابتر 2. so لو كان انا الادرس هنا 24 وكانت فعليا L2 موجوده برقم 32. okay, so أنا 32 كان عندي address ل some add instruction. فأكم الفاليو اللي راح تكون بهاي الحالة ب L2
1 1 ليش؟ لانه بدنا ناخذها من البيس من البروجرام كاونتر زائد يعني من الانستركشن اللي بعدها اللي هي 28. سو الانستركشن اللي بعديها هي 28 صح؟ وات ايفر انستركشن موجود بعديها هي 28 مضبوط؟ فاحنا يور رايت 1 هلا بنعد من هون لهون انه والله انا كم how many instructions do I need to jump من 28 ل 32 basically you will need to jump one instruction صح؟ اللي هم الاربع بايتس هدول فانت هون راح يكون في عندك واحد اوكي فالاوفست اللي موجوده هون هي واحد هلا if we recall جوا البرانش انستركشن هي عباره عن اي تايب ولا ار تايب متذكرين في نوعين صح في اي وار تايب مزبوط ار نو لا مش ار تايب لا البرانشز هي؟ اي تايب لانه فيها immediate value. فيها immediate value فلازم تكون اي تايب صح انا لسه بدي اسال كيف بحسب ال L2. هي في عندي 16 بت هذول فيهم immediate value اوكي تمام في عندي هنا في الاوب كود and I have ال RS وال RT هذول so هنا 6 bits 5 bits 5 bits and then sorry 1 second and we have an immediate value فيها 16 bit تمام فال S1 وال S2 هم اللي راح يكونوا مخزنين هون so this is S1 و S2 والاوب كود اللي هو that maps للبرانش راح يكون موجود هون معناته L2 موجوده بالimmediate part والفاليو راح تكون مخزنه فيه راح تكون رقم 1 now I need to translate prepare الادرس اللي بدي اروح عليه how do I prepare الادرس لازم انا اخذ الواحد اللي هون اوكي سو هنا راح اخذ هدول ال 16 بت اللي هم جايين هدول 16 بتس جايين عندي من هون هدول ال 16 بتس اللي هم الفاليو نمبر 1 راح اخذهم واعملهم ساين اكستنشن فراح يضل رقم واحد بس هلا رقم واحد صار مكتوب ب 32 بت بدل 16 بت and this number هو number of instructions مظبوط بس not number of bytes معي؟ فهلا انت when you are going to jump 4 bytes مش number of instructions فمشان هيك باخده وبعمل له shift by 2 فهلا صار الرقم هنا 4 اوكي لاني ضربته ب4 عملت له shift left by 2 now البروجرام كاونتر اوريدي انا بيكون عاده عندي صار بيأشر زي ما شرحنا قبل شوي انه انت لما تكون بتنفذ بالبرانش البروجرام كاونتر اوريدي صار بيأشر على الانستركشن اللي بعديها فهلا الفاليو اللي راح تدخل هون اللي هو البي سي بلس 4 اللي هي راح تكون عندي انا 28 زائد 4 راح يطلع عندي هون 32 so this is the address of the next instruction اللي هي انا بدي اروح اعمل jump عليها so 28 زائد 4 this is 32 هلا whether I use this ولا لا راح تعتمد على مين؟ راح تعتمد على الزيرو فلاج انه انا لما طرحت الاس 1 والاس 2 طرحتهم من بعض اذا الزيرو فلاج طلع واحد راح استخدم ال 32 and this will actually become my program counter لو الزيرو فلاج طلع زيرو معناته هذول مش متساويين then I will not use this and I will stick لل 28 واروح انفذ الانستركشن اللي بعديها وما راح اعمل البرانش اوكي دكتور تفضل هلا هي نفسها اليو اللي بتعمل الزيرو كومباريزن تحت نفسها اللي بتعمل السميشن فوق ولا بيكونوا تو ديفرنت اليوز؟ for the pipeline processor it's a different area okay يعني باللي عمالنا بنشرحه احنا حاليا بالكتاب no they are different areas تمام لانه يعني هلا مثلا الحسبه اللي فوق يعني ممكن انه ترجع تعمل ريست للزيرو فلاج so لا. that's why I was asking they are different areas هلا في شيء اسمه المالتي سايكل بروسيسور ما بعرف انت ما اظن انك اخذت اركتكتشر معي صح؟ لا بس اخذنا المالتي سايكل يس فبالمالتي سايكل بيسكلي الديزاين كله كومبليتلي بيختلف هلا يو يوز نفس الاي ال يو to actually perform الاديشن and perform الاي ال يو اوبريشن بس كل وحده بتصير وقتها بديفرنت سايكل اوكي تمام يا بس for the purposes of the main processor اللي عمالنا بنشتغل عليه assume and you have to implement them in the project as two different ALUs.
سؤال ثاني؟ أنا عندي سؤال تفضل لك. دكتور، ال L2 متى بتنحسب الفاليو تبعتها؟ immediate value بالcompile time ولا متى يعني كيف؟ مش فاهم. ال L2 ال L2 الفاليو تبعتها متى هلا بتنحسب الفاليو اللي فيها؟ اوكي، هلا انت لما تكتب الكود بالمابس، اوكي، يعني assuming انت بتكتب كود بلو ليفل ولا انت بتكتب كود بهاي ليفل وبدك تحوله للو ليفل؟ لا، عم نكتب بالمبس. هلا انت اذا بتكتب كود بالمابس، اوكي، وانت عمالك بتكتب while you're actually writing الكود بالمابس كتبت انت L2، بعدين تحت كتبت انه ال L2 هي بادرس 32. هلا this is your low level code، فانت يعني ما في compilation، صح؟ الكومبايليشن تحول من هاي ليفل للو ليفل. بس لما تيجي تشغل الاسمبلر هو اللي بده يطلع لك الباينريز، مزبوط؟ and فالاسمبلر هو اللي راح يطلع لما بده يحط it needs to generate the actual ones and zeros، مزبوط؟ فالاسمبلر in order to replace الفاليو تاعت ال L2 ب ones and zeros لازم يعرف ال L2 هاي وين موجوده، فراح يطلع على الادرسز اللي موجودين هون قديش الفرق بينهم، اوكي، and it will actually do this، راح يحسب لك هاي. يعني هي بتسيف بالميموري as a immediate value بكون حاسبها الاسمبلر. يعني بحاله البرانش يس، انه انت الفاليو اللي موجوده تحت ال L2 هي ريلاتيف، صح؟ فانا عندي L2 يس، والفاليو يعني لما انت تكتب بالاسمبلر L2 معرفه تحت، فلما يجي هو تو جنريت الباينريز it can see قديش الفرق بينهم، بيعبي الاسمبلر بيعبي الفاليو بسهوله. تمام. Good. Let's continue. So this is a diagram لما هيك جمعنا كل الكومبوننتس kind of مع بعض، okay, and now الفلو اللي صار عندي في عندي upper path اني انا اللي عمالي بمشي فيه الادرسز للانستركشن. so normal thing انه انا والله باخذ البروجرام كاونتر مع PC+4 and then باخذه على المالتيبلكسر اللي هون and برجع بجهز للانستركشن بعد. هلا اذا صار في عندي branch instruction then I need to take زي ما سوينا قبل شوي، باخذ الواحد بعمل له extension، بصير الواحد بصير 4 and then الادرس of next instruction زائد الاوفست تاعت البرانش راح تعطيني الادرس الجديد اللي بدي اروح عليه. what's happening هون انه انت اذا في عندي let's say R type instruction فانا بقرا الفاليوز من R1 و R2. let's do quick example. لو كانت let's say add $sign T1، معلش راح اكتب بدون $sign، انا اسف شوي. so T3 and then basically انا بدي اجمع T2 مع T3 واحط الريزلت ب T1. so this will actually be T2, this is T3. هنا راح يطلع عندي ال content of T2 and the content of T3 and راح يمر multiplexer هيك. هلا ال ALU will take the operation ALU operation here represents the add. Now do I need to do anything بالميموري بهاي الحالة؟ لا. اوكي so ايش الفاليوز اللي لازم يكونوا على الميموري ريد والميموري رايت؟ so 0. so I can just put 0 على الميموري ريد 0 على الميموري رايت and الميموري تو ريجستر هون لو كانت هاي هون عندي 0 هون 1 what value would you put على الميموري تو ريجستر؟ الكنترول سيجنال هاي ميموري تو ريجستر في حالة الار تايب ايش لازم يكون عليها 0 ولا 1؟ 1. 1. ليش؟ لانه انا بدي اخذ يعني انا ما في عندي اي استخدام للميموري هون. so I need to take basically value اللي جاي from this path. okay بدي اخذها هلا and بدي امررها مشان ارجع اكتبها بريجستر T1، مزبوط؟ ف I need to actually بما انه انا بدي هذا الباث هو اللي يشتغل فالميموري تو ريجستر لازم يكون عليها 1.
So I set memory register to be 1. I take the value, وهلا هاي الفاليو نتيجة الجمع اللي هون هي عبارة عن 32 bits. هدول ال 32 bits راح يدخلوا هون. لازم أنا أكون مجهز رقم الريجستر اللي بدي أكتب فيه اللي هو لازم يكون T1. Okay. So the value will be written in T1 and ال 32 bits راح ينكتبوا هون. بهاي الحالة الريجستر رايت شو لازم تكون؟ 1 لأنه أنت you will actually write لل write register. هذا عنده سؤال. We will do another instruction. We will try. We will do command store وload. بس حدا عنده سؤال على الار تايب؟ يس أنا عندي ALU operation. يس. معلش بس ما فهمتها كيف هاي. ال اوبريشن هاي. يس بس إنه معلش تشرح لي، هلا حكيت كلمة بس ما سمعتها. هلا احنا ما دخلنا بتفاصيلهم، يعني اي ثينك هدول برضه يعني في تفاصيل ثانيه راح نحكي جزء قدام شوي عن ال اوبريشن. بس بما انها هون اد فانا ال يو بدي اياها تجمع انه التي 2 مع تي 3. فهون لما يجي عندي الكونتنت تاعت ريجستر تي 2 مع تي 3 راح اطلب من ال يو انه بس تعمل ايش اديشن. هلا في كود من 4 بيتس ذات اكشلي بعطيني بخبر ال يو انه والله بدك تعملي اد اوبريشن. بس لو كانت هاي سبتراكت راح انا الاقي انا الكود تاع السبتراكت، فبدي اغير الكود من 4 بيتس اللي هم بدهم يعملوا سبتراكت، او اور بدي الاقي الكود الاربع بيتس تاعهم اور. بس هذا سؤالك ولا؟ يس شكرا. دكتور بالريجستر فايل يس. هلا بالرايت داتا يعني بيكون احنا المفروض عندنا 32 ريجستر صح؟ مزبوط. فالداتا اللي هي حتكون جوا الرايت داتا حتكون واحد من ال 32 ولا يعني انا حسب اللي فهمته انه في زي ادرس او زي مكان او لوكيشن بتحط فيه الداتا اللي انت اللي طلعت انه نتيجتها، بعدين حسب شو الانستركشن وين بدك تكتبها بتي 1 ولا تي 2 ولا وات. يعني انت هلا مثلا جمعت هدول الرقمين وجوابهم حيو موجود هون عباره عن 32 بت. ليتس سي انه الجواب كان رقم 75. اوكي، بس 75 مكتوب ب 32 بت، سو ا سيريز اوف ones and zeros. فهذا الرقم وين بدك تكتبه انت؟ انت عندك هون 32 ريجستر جوا الريجستر فايل. اوكي، اللي هم من الاس والتي والار 1. so you have 32 registers. هلا هاي الفاليو رقم 75 اللي اجى هون وين بدي اكتب 1. اوكي، so I need to find location اللي بدي اكتب فيه. هلا اللوكيشن هو you need to update T1. T1 تقدر تطول من المابس شيت الرقم تاعها ناسي، بس maybe register 8 ولا 9 maybe. فمعناته انا راح اخذ هاي الفاليو هدول 32 ريجستر الويدث تاع كل واحد فيهم 32 بت، فراح ادور انا على التي 1 وين موجوده. هيها هون، وراح اعمل ابديت للفاليو اللي اصلا موجوده التي 1. هلا باخذ هاي الفاليو ال 75 وبكتبها بالريجستر تي 1. سو انت يو ابديت 1 ريجستر من هالريجستر فايل اللي هو الريجستر اللي انت بدك تكتب فيه. فكرت فيه زي temporary register عبين ما انت تعرف وين بدك تكتب، بس لا هو على طول الترايتس. يا الفاليو موجوده عندك والريجستر موجود، يعني you don't need a temporary placeholder. بالمالتي سايكل في، لانه يعني انت عمالك تقرا وتكتب بديفرنت سايكلز راح we have something like this انه زي temporary placeholder بعدين بنكتب. بس بالريجولار بروسيسور لا ما في. اوكي، سؤال ثاني. طيب so let's take another example على نفس السلايد and let's say now we want to do load the register T1 and from value 8 and S0. Okay. طيب
So هنا انت you will read من كم register. How many registers you will be reading from? 2 registers. reading لا one register. reading واحد register اللي هو الاس 0. So فعليا you will just read هنا من اس 0 وهون راح يطلع عندك الكونتنت اللي موجود باس 0 قرأت هاي الفاليو. هلا الاي ال يو بدها تحسب الادرس اللي انت بدك تروح عليه. So let's say الفاليو اللي كانت موجوده هون say 80 اوكي. فانا هون راح يطلع عندي الفاليو 80 اوكي. Now هاي ال 80 بدي اجمعها مع 8 هاي من وين بتيجي؟ من ال immediate part of the instruction. فانا this part اللي هو ال immediate part من instruction في هنا كان رقم 8 اوكي. and then I use this بعمل له sign extension بضل رقم 8 اوكي. ما بضربه. and then السكند argument الانبوت الثاني لل ALU راح يجي من هون فهو راح يكون رقم 8. فبيسكلي ما راح انت تستخدم الريجستر الثاني، راح تاخذ الفاليوز تاعون ال ALU، واحد جاي من ريجستر وواحد جاي من immediate value من instruction نفسها. هاي ما راح نستخدمها، ما راح لانه احنا اصلا ما قرأنا غير one register. هلا what we will ask the ALU to do بما انه انا بدي اجمع 8 مع الفاليو اللي موجوده ب S0 so it's an addition so I will give the ALU operation الكود تاع الاد جمع اوكي. ال ALU راح تعطيني 88 اوكي. لما اجمع 80 مع 8 راح يطلع معي الفاليو 88. هلا why did we do this؟ لانه هون انت جاي عندك 32 بت فيو هاف تو ال ALU بتاخذ 32 بت. فمشان هيك اضطرينا نعمل ساين اكستنشن من 8 من 16 بت ل 32 بت. ناو 88 هلا هاي بتدخل على الميموري. انا هدفي باللود انه انا بدي اقرا من الميموري and then الفاليو اللي بدي اقراها من الميموري اخذها واكتبها ب T1. So am I going to read ولا write من الميموري؟ read اوكي. So ليش write؟ من الميموري you are reading من الميموري دانيا and you are writing دكتور هلا قال writing على T1 فانت you will write بالريجستر فايل. لانه نحكي عن الميموري read الريجستر راح يكون write اوكي تمام. so فالميموري بدها تكون read بدنا نقرا من الميموري رايت راح تكون 0. هلا بما انه انا بدي اقرا منها فما في مش عمالي بعطيها انا اي داتا لانه انا بدي اقرا فبعطيها الادرس تعطيني هي value اوكي. I am reading من memory اعطيتها الادرس. هلا طلعت هاي الفاليو بدي اخذها هلا and زي ما حكت زميلتكم we will write it بالريجستر فايل اوكي. so now راح نيجي هون so whatever راح تيجي هاي الفاليو we will take it and we will write it بالرايت. so الفاليو اللي قرأتها أنا من الميموري راح أخذها وأكتبها بالريجستر فايل. now وين بدي أكتبها هاي الفاليو؟ ب T1 فلازم هون أكون حاطط رقم T1 والريجستر رايت بهاي الحالة دانيا شو بتكون؟ بتكون 1 yes. so هنا راح تكون 1 لأنه راح نضطر نكتب بالريجستر فايل والداتا اللي قرأناها من الميموري ب 32 بت هذول هم بنجيبهم ونكتبهم بالريجستر. فهيك بنكون قرأنا من الميموري وكتبنا بالريجستر. حد عنده سؤال؟ طيب إذا بس بدنا نغير هون من ميموري بدل لود هاي كانت ستور اوكي. actually let's do it من أول جديد لأنه في كثير شغلات راح تغير. لو كانت هاي عبارة عن ستور من T1 and 8 S0 okay. طيب هلا you will be reading من كم ريجستر؟ 1. 2 actually لأنه بدنا كمان location. هلا هون ستور فانت بدك تاخذ الفاليو من T1 and you store it بالميموري. هلا you need to store بالميموري. هلا راح تقرا من هون مشان تحسب الادرس وراح تقرا من هون مشان تعرف بدك تكتب بالميموري.
فيو نيد تو Yeah. اكشلي ريد التو ادرسز، راح تضطر تقرا التو ادرسز. هون ما في ريجستر بده ينكتب فيه. هاي الفاليو بدها تنقرا مشان تنكتب بالميموري، وهاي الفاليو بدها تنقرا مشان اعرف الادرس اللي بدي اكتب فيه بالميموري. فهنا I will have ال S0 and الريد الثانيه راح تكون ال T1. اوكي، فلا راح يطلع من عندي هون الكونتنت اوف ال S0. اوكي، وهنا الثمانيه اللي استخدمناها قبل شوي كانت 8، راح تضلها 8 and we will use this path. فهون عندي 8 وزي ما حكينا فرضا 80 راح يطلع عندي الادرس هون 88. اوكي، هلا انا I'm trying to store، فالميموري رايت بهاي الحاله كم لازم تكون؟ 1. 1. معناته يو رايت بالميموري، والميموري ريد راح تكون 0. ما بدي اقرا، انا بدي اكتب بالميموري. بس اذا انت بدك تكتب بالميموري بدك فاليو تكتبها، لازم تعطيني ايش الفاليو اللي بدك تكتبها، من وين بدي اجيب الفاليو اللي بدي اكتبها؟ الفاليو اللي بدي اكتبها اللي هي ايش؟ T1. هلا T1 انا فعليا قراته. اوكي، بس لحد هلا ما استخدمته، يعني I read T1 بس I didn't use T1. هي T1 قراتها انا، كنت حاطط رقمها قراتها هون، طلع عندي الكونتنت اوف T1. بس على هذا المالتيبلكسر انا ما استخدمته، اخذت الادرس. بس technically I can actually take الفاليو من هون اللي قراتها من T1 واجيبها معي and I pass it للميموري. فالفاليو اللي قراتها من T1 باخذها وبكتبها بالميموري بالادرس اللي انا حسبته زي ما حسبناه للود. يعني طريقه حساب الادرس ما اختلفت عن اللود، اكسبت انه انت هنا كنت تاخذ فاليو وتكتبها. هلا انت الفاليو اللي قراتها من الريجستر اخذتها وكتبتها. and now do I care ايش بصير هون؟ do I care about this الميموري تو ريجستر ايش تكون بحاله الستور؟ لا انا هيك ما حكتب. تكنيكلي لا، لانه انا خلص خلصت. يعني انا وانس اني كتبت الفاليو تاعتي هون I don't care ايش الفاليو اللي راح تمر من هون. so انا this is basically I don't care. بحاله الستور doesn't matter تاخذ هاي الفاليو ولا هاي، لانه انت خلصت you're done. شغل الستور خلص هون، ما في فاليو بدي اخذها وارجع اكتبها على ريجستر 5. which means انه ريجستر رايت شو لازم تكون؟ 0. This is 0. 0. يس، لانه ما راح اكتب بالريجستر. تمام. I hope you find this revision helpful. I think this will save you a little bit of time in reviewing خاصة للطلاب اللي صار لهم فترة ماخذين architecture. So this is a good refreshment I hope. طيب any question لحد هلا؟ دكتور هلا عبد القادر. ليش بالداتا ميموري عندنا 2 كنترول لاينز memory read memory write؟ يعني ليش ما مش واحد، انه كان اذا كان 0 بيكون read واذا كان 1 بيكون write؟ I think this is for simplification. يعني بس practically عادة you're right الميموري عادة بتكون لها واحدة اللي هي read سلاش رايت تكون هيك صح؟ اذا كانت 1 بتكون ريد واذا كانت 0 بتكون رايت. فتكون هنا اكتف لو على الريد واكتف اكتف هاي على الريد واكتف لو على الرايت. يعني يوجوالي الميموري بتكون هيك. هلا هون ليش بيحطوها هيك؟ بس انه كتبسيط بالشرح. يعني again remember انه يعني this is a simple design so that actually people grab the idea of the computer architecture. actually انت يعني غالبا ما راح يكون عندك instruction memory separate عن data memory. often هدول التنتين راح يكونوا نفس الميموري. اذا هدول التنتين كانوا نفس الميموري معناته انت بالكلوك سايكل اللي بعملك بتعمل فيها access للinstructions، مش راح تقدر تعمل access للداتا memory. and this creates a different type of hazards اللي هم basically يعني we were not doing these things بarchitecture 1 بس هلا you might actually start seeing هاي الاشياء بarchitecture 2. تمام. Okay. طيب I think this brings us to سؤال اللي سألته ملاك عن ال ALU operation. So this is
what ال ALU control does. انه احنا we have 4 bits اللي هم بيحكوا لل ALU فعليا ايش الاشياء اللي بدي اياها تسويها. هلا اذا كان عندي لود او ستور فال ALU بتكون عملها بتجمع بالادرسز تاعت الاوفست مع الريجستر مشان تحسب الادرس. So I would actually need the ALU to do addition operation. إذا عندي برانش بتكون تطرح تو ريجسترز من بعض وتشوفهم متساويين ولا متساويين. So I would ask it to do subtract. وإذا كانت الانستركشن عبارة عن R type, it is actually going to do whatever that instruction needs. إذا الانستركشن add بدها تعمل addition، إذا الانستركشن and بدها تعمل anding، إذا or بدها or etc. فوقتها it will depend على الفانكشن to actually decide. هلا to deal with this, let me, يعني I think خليها هاي كمان شوي نحكي عنها، إنه إحنا the way we find out ALU control based على 2 levels decoding. في شيء بنعرفه رأسا من الأوب كود، أو مرات بدنا نضطر نستنى نطلع على الفانكشن. فإذا حالة اللود والستور والبرانش immediately بنعرف إنه إحنا بدنا نعمل add أو subtract. بس إذا كانت R type لازم أنا وقتها أطلع على الفانكشن كود مشان أعرف ال ALU control شو بتسوي. And for speeding purposes مشان الديكودينج يكون سريع، هاي انفصلت ب2 controls. أنا في عندي control unit رئيسية وفي شيء اسمه ALU control secondary. So we'll get to this shortly. طيب هلا واحد من الايشوز اللي كانت تطلع معنا انه we need to figure out كيف بدنا نجيب هاي الفاليوز. اوكي، انه انا عندي read register write registers. هلا هاي الفاليو من وين بدي اجيبها؟ انا من الانستركشن. اوكي، ف اذا بنيجي نطلع على الستركتشر بتاع الانستركشنز، دائما انا كان في عندي الار تايب واللود والستور والبرانش. اول 6 بتس هم الاوب كود، هذول متفقين عليهم. اوكي، بعدين كان يجي عندي الار اس اللي هو دائما كان الار اس دائما هو عباره عن ريد ريجستر. فانا بكل سهوله بقدر اجي اشبك الار اس على ريد ريجستر 1، فبحط الار اس هون بكل اريحيه. خلص انا عارف دائما بدي اقرا البيتس اللي هم تاعون الار اس بوديهم على ريد ريجستر 1 وبقرا الفاليوز من هون. هلا المشاكل وين بتبلش؟ انه عند الار تي والار دي. اوكي، هلا الار دي معروف انه انا بدي فعليا بيكون ديستنيشن ريجستر بالار تايب، والار تي هو الديستنيشن ريجستر لللود. فانا الريجستر اللي بدي اكتب فيه يعني the ones that we usually use for writing هم اللي راح يكون فيهم مشكله، اللي هو الار دي او الار تي. انه مرات راح يكون موجود بالبيتس من 11 ل 15 بحاله الار تايب، او من 16 ل 20 بحاله اللود بحاله اللود. اوكي، ف I need to put some multiplexer هون انه يختار لي الريجستر اللي بدي اكتب فيه، اللي هو هاي الرايت ريجستر، رقم الريجستر اللي بدي اكتب فيه. لازم يكون في هون عندي زي ماكس يختار من وين يجيب رقم الريجستر اللي بدي اكتب فيه. فاذا كانت الانستركشن عباره عن ار تايب باخذ البيتس 11 ل 15 بوديها هون، واذا كانت 16 ل 20 اذا كانت لود باخذ من 16 ل 20 بوديها على الرايت ريجستر. هلا الريد الثانيه هاي انا دائما بعمل ريد من وين؟ الريد الثانيه اذا في عندي ريد دائما بعمل ريد من 16 ل 20. يعني اذا في عندي ريد ثانيه فهي راح تكون 16 ل 20، ما بروح على اي شيء ثاني بعمل منه ريد. فاي كان ايزلي برضه كونكت 16 ل 20 اعمل منها ريدنج. تمام. So to implement this هي التغيير اللي سويناه، انه انا so 21 ل 25 دائما رايحه على read register 1 and this is basically راح تعطيني الار اس and الار تي. اوكي، اذا انا عندي في ريجستر ثاني بدي اقراه فهو دائما من 16 ل 20. هلا sometimes اذا في عندي كتابه بدي اكتب ممكن تكون يا اما من الار تي يا اما من الار دي. اوكي، and then I need to pick ان الفاليو اللي بدي اكتب فيها، رقم الريجستر اللي بدي اكتب فيه، هل هو 16 ل 20 ار تي او 11 ل 15 ار دي. هلا مين اللي بيحدد؟ بيحدد نوع الانستركشن، هل هي ار تايب ولا لود.
فمشان هيك بيجيني سيجنال من الكنترول يونت اسمها ريجستر ديستنيشن. هاي اذا كانت 1 معناته راح اخذ معناته الانستركشن هي ار تايب وراح اخذ من 11 ل 15، واذا 0 معناته الانستركشن هي لود وباخذ انا من 16 ل 20. اوكي. هلا لاحظوا انه الكنترول يونت هي اللي بتطلع كل الكنترول سيجنالز اللي انا راح استخدمهم. سو الميموري ريد، البرانش، ال يو اب، الميموري رايت، كل الكنترول سيجنالز طالعين من الكنترول يونت. طب الكنترول يونت ايش الانبوت الوحيد اللي بيلزمها؟ الانبوت الوحيد اللي بيلزمها اللي هم البيتس 26 ل 31 اللي هو ايش؟ This is what we call الأوب كود، صح؟ فالأوب كود باخذ انا من انستركشن بس الأوب كود، بناء عليه بطلع معظم الكنترول سيجنالز. هلا من الكنترول سيجنالز، اوكي لحد هلا احد عنده سؤال؟ Any question؟ ما حدا فصل؟ الكل معي؟ يس معك. تمام دكتور. اوكي تمام. دكتور. طيب هلا معظم هاي الاشياء they are simple زي ما شرحناهم بالاول. the only tricky thing اللي راح يطلع عندي اللي هي الاي ال يو اب. الاي ال يو اب هم عباره عن 2 بتس، هذول يا اما 00 01 او 10. and this brings us back one second للسلايد هذا. now اذا كانت السيجنال هي لود فالاي ال يو اب بتطلع 00. اوكي. اذا كانت ستور 00. هلا ايش معنى انه الاي ال يو اب 00؟ معناته انا بدي اعمل اديشن، الاي ال يو تعمل اي ال يو. واذا كانت البرانش معناته انا عندي والله 01 بصير انه انا بدي الاي ال يو تعمل سبتراكت. لاحظوا انه هدول التنتين بيطلعوا الاي ال يو كنترول انهم راح يكون نفسه اللي هو ذات از اسوشيتد مع الزائد، وهدول التنتين راح يكون وهاي راح تكون اسوشيتد مع الماينس. هلا اذا الاي ال يو اب طلعت لي 1 0 معناته الانستركشن اللي عندي هي ار تايب. اوكي. بما انها ار تايب معناته كان اي تيل انا بيست على الاوب كود، يعني اذا هون طلع من عندي 1 0 بيست على الاوب كود كان يو تيل ايش الاوبريشن اللي الاي ال يو لازم تسويها؟ يس نو؟ No, we No. need the function برضه. ما بتقدر بناء على الاوب كود لحاله، لازم تشوف الفانكشن. طب الفانكشن راح ناخذه هيو موجود هون اللي هم من الانستركشن اخذنا اللور 16 بتس، ومن اللور 16 بتس اخذنا اللور 6 بتس، هذول اخر 6 بتس اللي هم الفانكشن. اوكي. فانكشن. اوكي. هلا بيست على الفانكشن هاي، اوكي، اذا انا كان جايني هون 1 0 بقدر اعمل ديكودينج ثاني مشان اعرف ايش الاربعه بتس اللي هم عن جد بيتحكموا بالاي ال. اوكي. سو اذا كان جايك هون 0 0 ما بتطلع على هاي، خلص انت اذا كانت 0 0 معناته انت عارف الانستركشن هون يا لود يا ستور، وانت بدك والله تطلع الكود تبع الاد. اذا كانت 0 1 عارف انه الانستركشن اللي هون سبتراكت سوري برانش، وانت والله بدك تعمل سبتراكت اوبريشن. بس اذا كان الكود 1 0 معناته this is an R type، ولازم هلا I need to know اوكي ايش الفانكشن اللي مطلوبه مني. بناء على الفانكشن then I need to decide ايش الاربعه بتس اللي بمرقهم الاربعه بتس اللي بدي امرقهم لل ALU اللي هم راح يحددوا الاوبريشن. سو فرضا الار تايب كان اد، فانا بمرر نفس الكود اللي فوق هو 0010 اللي هو 0010 هذا تاع الاد. اذا الار تايب كانت سبتراكت معناته بدي اسوي نفس الكود اللي انا سويته للبرانش اللي هو سبتراكت. سو يو سي انه this is similar to this وهاي similar لهدول الاثنين. اوكي. ممكن يكون عندي and او or، فهلا في هدول كل واحد له كود جديد مشان different operations. Hopefully this is clear ان شاء الله. Okay. طيب يعني the next few slides walks you through the path انه يعني this is roughly what we did قبل هيك، انه just walks you through the path انه انا لما يكون في عندي R type for example what components are actually active. انا R type بكون بقرا من هدول التنتين، then الميموري لاحظوا انها grayed out، فانا راح اخذ الفاليو من هون
and راح اخذ هاي الباث اخذه وارجع اكتبه بالريجستر تايب. لو كانت عندي لود فانا راح اخذ الفاليو من هون I will add I will read من الميموري اوكي، بعدين راح اخذ الفاليو وارجع اكتبها بهاي. يعني ما في عندي داتا اكتبها بالرام، انا I'm trying to read من الرام مشان اكتب بالريجستر تايب. لو كانت برانش فور اكزامبل انا عمالي باخذ تو فاليوز بطرحهم من بعض، بهمني الزيرو فلاج. هلا اذا الزيرو فلاج كان واحد هون اوكي and انا I know انه هاي عباره عن برانش انستراكشن، فاذا برانش انستراكشن راح يكون عندي هون واحد، واذا الزيرو فلاج طلع واحد فمعناته اوكي الكونديشن تحقق and then I need to take هذا الملتبلكسر راح يصير عليه واحد، فراح اخذ البرانش فاليو زي ما حسبناها قبل فتره انه والله this is 28 مع الاربعه فهون في عندي 32، راح اخذ هاي الفاليو واوديها على وين؟ اوديها على البروجرام كاونتر. سو اذا كانت هاي الانستركشن مش برانش او انها برانش ولما طرحتهم من بعض طلعوا صفر اوكي، يعني الريجستر طلعوا مختلفين عن بعض، فراح يطلع عندي هون زيرو، وقتها معناته ما راح استخدم البرانش ادرس، راح اخذ الادرس القديم اللي هو الادرس اوف النكست انستركشن اللي هو 28 and I will store it بالبروجرام counter. Let's stop here I think. شوف كم ضايل. Yeah, so let's stop here and المحاضرة الجاي بنكمل إن شاء الله. هل عندي سؤال؟ Any question؟ طيب هلا باي ذا واي المفروض الجروبس تاعونكم للمشاريع المفروض جاهزه والكل هلا عارف باي جروب هو. في 3 طلاب ضلوا who did not form a group ضلوا هم 3 لحالهم، فاي send them an email حطيتهم هم مع بعض بالجروب. فاذا حدا مش عارف هو باي جروب بليز let me know. بس المفروض انه everyone now is actually in a group. We ended up with 6 groups فيهم 2 أظن و 3 groups فيهم 3. So yeah. لا صح انتوا 19 actually 5 groups فيهم 2 و3 فيهم 3. Good. I have a meeting today مع المهندس رماح. We are finalizing التمبلت اللي بدنا نعطيكم اياها. So expect يعني ان شاء الله maybe over the weekend انه راح ينزل البروجكت مع كل التفاصيل بتاعته. If you have any question please let me know. بس عادة أي سؤال عندكم على البروجكت مهندس رماح راح تكون هي الريفرنس إنه بتسألوها، بس إذا ضل في شيء مش واضح please bring it up بالمحاضرة. تمام؟ بس دكتور بدي أسألك شغلة قبل ما السؤال الثاني حكينا إحنا راح ناخذ الكويز ولا لا؟ حكينا on Monday. Okay, so Monday we have quiz إن شاء الله بchapter 1 كله. Okay. So just a reminder, Monday we have a quiz بchapter 1. طيب يعطيكم العافية and you can leave. يعطيك العافية دكتور. الله يعافيكم. مين اللي عنده سؤال؟ أنا دكتور. أنا دكتور برضه في عندي سؤال. تفضل. هلا دكتور، شوي عم بلخبط أنا بين المواد.